صباح الخير يا جماعه، ازيكم؟ شاومي ريدمي كي 50 الترا. كنا استعرضنا من فتره الكي 50 البرو والكي 50 الجيمنج الرائع، وهسيب لكم لينكات الحلقات دي تحت في صندوق الوصف. النهارده هنستعرض مع بعضينا التليفون الاكثر من رائع، شاومي ريدمي الكي 50 الالترا. عتاد قوي وسعر مقابل قيمه رائعه وامكانيات جباره. تابعوا الحلقه دي لغايه اخرها عشان تشوفوا سعر التليفون اللي معانا النهارده. يلا بينا نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده، شاومي ريدمي كي 50 الترا. يلا بينا. اجمل جمهور في الدنيا، ازيكم يا اجمل ناس عرفتها في حياتي واللي واقفين دايما في ظهري؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. قبل ما ابدا الحلقه دي يا جماعه، بس مهم جدا تشيروا دايما فيديوهاتي، ودايما تفعلوا زر الجرس، ودايما انشروا المقاطع والفيديوهات بتاعتي على اكثر نطاق واسع من علاقات حضرتكم والوسط اللي انتوا فيه. عايز فيديوهاتي توصل لكل الناس والقناة تعلى، ومش هتعلى الا بفضل ربنا ثم فضلكم انتوا ان شاء الله باذن الله. يلا بينا نبتدي الحلقة. التليفون اللي معانا النهارده هو شاومي ريدمي كي 50 الترا. كنت من فترة عملت فيديوهات عن شاومي ريدمي الكي 50 البرو والكي 50 الجيمنج الرائع جدا اللي كان نازل تقريبا من 6 شهور سنة تقريبا في الحدود ديت، وهحط لكم اللينكات بتاعتها في الوصف عشان اللي يحب يتفرج على الفيديوهات ديت. وكان فعلا ادائهم رائع جدا. اعلنت شاومي من فتره ان هي اصدرت الريدمي الكي 50 الالترا بمواصفات رائعه. مش بس كده كمان، لا، وسعر قيم جدا هنعرفه في اخر الحلقه دي، من الجمال والروعه والمقابل القيمه اللي بيقدمها التليفون ده. التليفون ده بيقدم جيم، يقدم قوه اداء، يقدم صناعه محتوى وهارد وورك عالي، يقدم تقنيه عاليه، شغال كل ما تتخيله من مواصفات في تليفون يقدمه. مش بس كده كمان، وسعر رخيص جدا هنعرفه ان شاء الله تاني، وباكد في اخر الحلقه عشان تعرفوا او تسمعوا الحلقه دي لغايه اخرها. قبل ما ابتدي او نسرد مع بعضينا الريفيو بتاع التليفون ده، مش هنسى زي كل مره اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وارد عليكم على طول، وزر الجرس يا ريت تفعلوه عشان يجي لكم الابديت بتاع كل حلقه جديده ان شاء الله باذن الله. صندوق الوصف او الديسكريبشن هتلاقوا فيها لينك من شركه جوميا عامله عروض وخصومات على الاكسسوارز والموبايلات في الفتره دي، فيا ريت تخشوا تاخدوا فكره، ولو تشتروا يبقى يا ريت دعما للقناه. يلا بينا نستعرض مع بعض التليفون اللي معانا النهارده الجميل والقوي، شاومي ريدمي كي 50 الترا. يلا بينا. التليفون ده اعلن عنه في 11 اغسطس 2022، وهيطرح للبيع في اخر اغسطس او اول سبتمبر. ابعاد التليفون دوت 163.1 في 75.9 في 8.6، ووزنه 202 جرام. التليفون ده بياخد شريحتين اتصال، و طبقة الحماية بتاعته هتبقى من نوع الجوريلا جلاس الفيكتس. نيجي بالنسبة للشاشة. الشاشة اوليد 68 مليار لون، مش مليون لون. ريفريش ريت بتاعها 144 هرتز، شاشة قوية جدا. بتدعم ال HDR 10 بلس دولبي فيجن. مساحة الشاشة دي 6.67 انش، قوة استحواذ 86.7%. ريزولوشن الشاشة 1220 في 2712 بكسل بقوة 446 بكسل بير انش. شاشة فعلا عملاقة وقوية. طبقة الحماية كورنينج جوريلا جلاس فيكتس. نيجي بالنسبة لنظام التشغيل، هيبقى الاندرويد 12 بالواجهة الام اي يو اي 13. اما بالنسبة للبروسيسور فهو باحدث حاجة من شركة كوالكوم اللي هو سناب دراجون 8 بلس الجيل الاول او جين 1. ده المعتمدية بتاعته 4 نانومتر، وزي ما انتم عارفين ان ده اوكتا كور او ثماني النواة. الكور الرئيسي او الكاستم او القوي بقوة 3.19 جيجا هرتز كورتكس اكس 2 مسمى بتاعه. 3 انوية المتوسطة بقوة 2.75 جيجا هرتز كورتكس اي 710،
والاربع انواع موفره للطاقه بقوه 1.80 جيجا هرتز كورتكس اي 510. وحده الجي بي يو او وحده الرسوميات من نوع الادرينو 730. للاسف التليفون ده ما بياخدش كريت ميموري، ولكن عزقنا ان هو الذاكره بتاعته عاليه، بينزل منه 128 جيجا بايت و256 جيجا بايت و512 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 3.1. نيجي بالنسبه للرامات، الرامات بتنزل لا اما 8 لا اما 12 جيجا بايت. ال 8 جيجا بايت بتنزل مع ال 128 وال 256 جيجا بايت، اما ال 12 جيجا بايت رامات فبتنزل برضو مع ال 256 وال 512 جيجا بايت، وده حسب طبعا اختيار حضراتكم وحسب السعر المناسب ليكم. اما بالنسبه للكاميرات فهي تريبل او 3 كاميرات في الظهر. الكاميرا الرئيسيه 108 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.6 مدعمه بي دي اي اف والاو اي اس والاوتو فوكس. الكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2 الترا وايد اوبتيكال زوم 2 اكس. والكاميرا الماكرو قوتها 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. نيجي بالنسبه لل اي دي فلاش، فهو موجود فيها ال اي دي فلاش بيدعم تصوير الاتش دي ار والبانوراما، والفيديو بيصور لغايه 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. كاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى بقوه 20 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2، ودي زاويه عريضه مدعمه طبعا بي دي اف والاوتو فوكس، ودي حاجه حلوه جدا بتدعم تصوير البانوراما والاتش دي ار، وتصوير الفيديو بيوصل ل 1080 بكسل بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للاود سبيكر او السبيكر بتاعها، فهو استيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف التليفون ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن فهو باحدث حاجه، الواي فاي باحدث حاجه بال 6 اي، البلوتوث ب 5.2، الجي بي اس تراي باند، الان اف سي موجود والانفراريد موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. السنسورز فيها جميع السنسورز الموجوده في الفلاج شيب، والبصمه اسفل الشاشه اوبتيكال اللي بتيجي معاه واستجابتها سريعه جدا وقويه. البطاريه بطاريه قويه جدا 5000 ملي امبير تكفيك لمده يومين تقريبا، وبيجي معاها سوبر تشارجنج شحن او شاحن سريع 120 واط بيشحن 100% في 19 دقيقه. الباور دليفري 3.0. البطاريه دي كله كان بيتكلم عليها والشركات عامه بتتكلم عليها ان هي من البطاريات الرائعه جدا والقويه اللي موجوده في السوق، وفي نفس الوقت رائعه في الاستخدام والزمن اللي فيها، غير ان هم مدعمين ببرامج في الواجهه اللي نازله معاه تحافظ على البطاريه بطريقه قويه جدا لدرجه ان هي ممكن تخليك تكفي لمده يومين. نيجي بالنسبه للالوان اللي نازله معاه، الالوان بينزل البلاك الاسود والجراي والبلو، وطبعا مش هننسى المرسيدس اي ام جي اللي موجوده واللي انتم شايفينها في الصور والفيديوهات، الشكل الشيك قوي اللي بينزل فيها. نيجي بقى بالنسبه لسعر التليفون ده، السعر المبدئي المطروح بالمصري تقريبا 9500 جنيه لاول فئه اللي هي ال 128 ب 8 جيجا بايت رامات. سعر رخيص جدا في ظل اللي احنا فيه والغلو اللي احنا فيه لتليفون بالامكانيات والمواصفات القويه اللي احنا شايفينها بالمنظر ده. تليفون عتاد قوي جدا وبنصح بيه ناس كتيره جدا. اللي مش قادر تشتري تليفونات الفلاج شيب، التليفون ده هيبقى رائع وقوي جدا وشيك قوي، غير ان هو شكله بريميوم جدا. الاطار بتاعه من الالومنيوم، الظهر طبعا من البلاستيك الشيك قوي، الازاز رائع، حاجه شيك يعني وفخمه تقدر تمسكها، تقدر تخرج بيها وتستعرض بيها بالبلد يعني. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه. مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، تفعيل زر الجرس. صندوق الوصف او صندوق الديسكريبشن اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره، خصوصا ان هم عاملين عروض على الاكسسوارز والموبايلات، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. وما تنسوش رايكم مهم جدا لينا، واسفين للاطاله. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.